أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم هو بخصوص تصحيح الفرض الثاني لجدع مشترك علمي خيار فرنسية. إذا أولا كنشكركم على التعليقات الزوينة ديالكم وعلى المشاركات ديالكم ديال الفيديو اللي كنحط لكم اشاك فوا، وملي كيعجبكم الفيديو بارطاجيوه مع لي زامي وخليو ليا دي لايك اي دي كومونتير. دونك غادي نبداو بالنسبه لتصحيح الفرض. غادي نبداو الجزء الاول، دونك بارتي 1. Donner la définition des termes suivants. Donc, on va dire les définitions. Texture du sol. Donc, texture du sol, je vais vous dire que la texture du sol, c'est les éléments essentiels. Le sable, comme élément grossier, qui est un élément moyennement fin, et l'argile, c'est un élément très fin. Donc, la répartition de ces trois éléments, il constitue ce qu'on appelle la texture du sol. Donc, voilà. Et la répartition granulométrique de ces constituants argileux, limoneux, sableux. La proportion entre les petites particules d'argile, les particules moyennes, l'aimant, et particules de grande taille, sable, dont le diamètre reste inférieur à 2 mm. Donc, il y a la texture du sol. Monsieur la définition moualia, ce qu'on appelle complexe argilo-humique, ou murakkab argilo, اللي هو طين humique اللي هو الحمض الذبالي أو الحمض إيميك اللي تلقى في لا ماتيغ أورغانيك. une association de colloïdes. donc colloïdes هي مركبات de matière organique من المادة العضوية et de matière inorganique مادة غير عضوية اللي هي بالنسبة لنا في هاد الارجيلو إيميك المادة العضوية هي إيميك لاسيد إيميك et la matière non organique غير العضوية اللي هي minéral. donc c'est l'argile chargé négativement. donc هاد le complexe argilo-humique هو عنده شحنة سالبة et d'ions minéraux chargés positivement, l'ion l'humus et l'argile entre eux. On trouve le complexe argilo-humique dans les agrégats constitutifs du sol. donc تلقاوه في المركبات التي توجد في التربة. التعريف الموالي la perméabilité وما يسمى بالنفادية. النفادية d'un sol ou nafadiyat turba correspond au volume d'eau qui traverse l'échantillon d'un sol desséché par une unité de temps. donc النفادية هي كمية الماء التي تعبر العينة أو عينة التربة اللي هي كتكون desséchée يعني ناشفة في الديبار بدلالة الزمن. دونك لا فورميل راكم عارفينها كيفاش كنحسبوا لا بيرميابيليتي، خصكم ضروري تعرفوها لان ضروري كتعطى في لي زيكزامان في التمارين في الفروض. دونك بي ايت ايغال في جي سور تي 2 موان تي 1. شنو هي في جي؟ في جي هي كميه ديال الماء ديال غرافيتي او كميه ديال الماء اللي كتخرج عن طريق الجاذبيه مقسوم على تي 2 ناقص تي 1 يعني الزمن ديال اخر نقطه طاحت في يعني في الكأس ناقص الزمن ديال اول نقطه ديال الماء. هذا كنحسبوا لا بيرميابيليتي دو سول. نمشيو لكيستيون 2. donc repérer les affirmations correctes et corrige celles qui sont incorrectes. donc غادي نقلبوا على اللي صحيحه ونصحوا اللي خاطئه. la capacité de retention en eau augmente avec l'augmentation du diamètre des grains. دونك الا كنا ملي كتلاحظوا في الدرس راه درنا واحد التجربه بسيطه اللي هي خدينا انواع ديال التربه يعني خوينا عليهم الماء. لاحظنا باللي التربه اللي كتكون طينيه فهي كتحتفظ بالماء. علاش؟ لان لي بارتيكول او الجزيئات ديال الطين فهي صغيره جدا. دونك العكس كلما كانت الاجزاء او الجزيئات ديال التربه كبيره الا والماء يعني لا تستطيع الاحتفاظ بالماء. دونك شنو عندنا هنايا؟ كاباسيتي دو ريتونسيون او القدره على الاحتفاظ بالماء تزداد مع ازدياد حجم الجزيئات. الجواب بطبيعه الحال غيكون خطا لان العكس خص الجزيئات كل ما كانت صغيره كل ما كان الكميه ديال الماء يعني اللي كتحتفظ به التربه كيكون اكبر. وهذا الشيء اكبر دليل هو لارجيل اللي الجزيئات تاعو صغيره جدا. دونك باش نصحوه غادي نبدلو هاد اوغمونت افيك ديميني يعني تنخفض. وغادي يكون الجواب اولا فو تصحيح la capacité de rétention en eau diminue avec l'augmentation du diamètre du particule ou des grains. L'ombrique اللي هي vers de terre de الأرض participe à l'enrichissement du sol en argile.
دونك الا كنا كيما شرحت لكم في الدرس بان هاد لي فيغ دو تيغ شنو كدير، كتاخذ الماده العضويه انها كتغذى على الاوراق الميته وهي يعني والتربه، يعني كتمزج هاد المكونات داخل البطن ديالها وكتقوم يعني يعني بالطرح ديالها على شكل فضلات. بالنسبه لديك الفضلات فهي غنيه بمواد عضويه زائد المواد المعدنيه، هذا كيكون سكون ابي لو كومبلكس ارجيلو اوميك. اذا ماشي غير لارجيل بوحدو ولكن لارجيل زائد لاسيد اوميك. اذا الجواب غيكون خطا والصحيح غيكون لومبريك بارتيسيب ا لونجستمون دو سول اون كومبلكس ارجيلو اوميك. نمشيو للجزء الثاني partie 2 اللي فيها لي كيسيون de calcul. Donc la texture de sol conditionne plusieurs de ses propriétés dont dépend sa fertilité. Parmi lesquelles la perméabilité, la capacité de rétention en eau qui est liée à la granulométrie. Pour étudier la perméabilité du sol, on réalise la manipulation suivante. Les résultats sont enregistrés dans le tableau ci-dessous. إذا يعني النوعية ديال التربة يعني فهي كونديسيون يعني تحكم على نوعية التربة وكذلك sa fertilité اللي هي la richesse ديالها. داكوغ. دونك باش نحسبوا لا بيرميابيليتي دو سول غادي نديروا هاد التجربه او النفاذيه ديال التربه. غنديروا هاد التجربه، غادي ناخذوا ثلاثه الانواع ديال التربه. التربه الاولى تري فين ارجيل تري فين، التربه الثانيه ارجيل ريش اون هيموس. داكوغ. التربه الثالثه الصابل غروسيير اللي هو رمل يعني ذو حبات كبيره. نشوفوا السؤال الاول. دونك قبل ما نمشيو للسؤال، النتائج ديال لا بيرميابيليتي اننا كنكبوا الماء في الديبار وكنلاحظوا شحال ديال الماء تيخرج في الكاس اللي تيكون في الاسفل. النتائج هي كالتالي. دونك في جي اللي هو الماء اللي تيخرج باغ غرافيتي يعني بالجاذبيه او مليلتر. لو طون ديكولمون دو لو او مينوت، الزمن ديال خروج الماء بالدقائق اللي هو محسوب هنايا اللي هو تي 2 موان تي 1. عندي هنايا بالنسبه للفي جي عندي 70، الزمن 15، اس 80، الزمن 7، 88 بالنسبه لاس 3، وبالنسبه للزمن ديكول موندولو 6 مينوت. السؤال الاول كالكولي لا بيرميابيليتي دو شاك échantillon دو سول، غادي نحسبوا النفاذيه ديال كل نواه. والسؤال الثاني هي انتربريتي لي ريزولتا اوبتوني كو بوتون كونكلور، يعني نقوموا بتحليل هذه المعطيات ماذا سنستنتج. اذا اولا باش نحسب لا بيرميابيليتي دو سول سي تري سامبل، غادي نحفظ هاد العلاقه د لا فورمول ضروري خاصني نحفظها. دونك بي اللي هي لا بيرميابيليتي كنرمزوا ليها بي ايتيغال في جي اللي هو لو دو غرافيتي سور تي 2 بوان تي 1. كندير لابليكاسيون نيميريك اس 1 ايتيغال بي 70 سور 15 كتعطيني 4.66 مليلتر بار مينوت. ضروري ندير لونيتي ما نساهاش. بور اس 2 يعني كندير غير لابليكاسيون نيميريك حيت كلشي عندي في الجدول. 80 على 7 تيعطيني 11.42 مليلتر بار مينوت. بور اس 3 عندي 88 على 6 كتعطيني 14.66 مليلتر بار مينوت. الجواب اللي هو لانتربريتاسيون دو ريزولتا et la conclusion. Donc qu'est-ce qu'on conclut? Donc il a لاحظنا bien sûr la conclusion ça va être en relation avec la composition du sol. يعني الاستنتاج غيكون عنده علاقه اولا بلا بيرميابيليتي واش طالعه ولا هابطه وعلاقتها بنوعيه ديال التربه. اذا بالنسبه دونك هنا رمزت لا بيرميابيليتي بلا لتر بي. دونك لا بيرميابيليتي دو سول اس 1 est inférieure à la perméabilité de S3. Donc voilà. Donc la perméabilité de S1 est inférieure à S3. هي très inférieure صغيره بزاف. داكوغ. النفاذيه ديالها صغيره. هذا اللي كتكون عنده النفاذيه اكبر بمعنى انه يسمح بمرور الماء بشكل اكثر، بحال الصابل. بحال الصابل فهو يبرميت دو باسي لو يعني فاسيلمون. L'élément fin ne laisse pas l'eau s'écouler facilement. Alors les éléments grossiers la laissent s'écouler librement. داكشي اللي لاحظنا ان les éléments fins اللي هما هي la composition de l'argile en comparaison avec la composition du sable ce sont des éléments grossiers et laissent facilement l'eau s'écouler. يعني الماء تيمر بسهوله في الرمل ولكن ما تيمرش بسهوله في الطين. فوالا علاش ان لي زيليمون ديالو او المكونات ديالو دقيقه جدا. بلوس دونك شنو غنستنتجو؟
plus la taille des composants du sol est grande, plus la perméabilité est importante. كل ما كتكون جزيئات ديال التربة كبيرة كل ما كتكون النفادية كذلك أكبر. العكس bien que S1 et S2 sont se forment d'argile donc واخا عندنا S1 و S2 كلهم يعني كيتكونوا من الارجيل إلا أن S2 plus important que la perméabilité de S1 est plus importante que S2 علاش لان عندي في واحد ليليمون اللي ما كاينش في الاول اللي هو l'humus d'accord donc qu'est-ce qu'il fait هذا l'humus la présence d'humus améliore la perméabilité d'un sol يعني تواجد ديال هذا l'humus يعني يحسن نفاذيه ديال التربه grâce au colloïde d'accord donc ملي كيتواجد عندي هذاك لاسيد اوميك مع الارجيل راه النفاذيه تزادت شي شويه ما بقاش غير نفوذ كما كان في الديبار ملي كان الارجيل بوحدو دونك هذا مهم جدا لا ستركتور دو سول علاش لاني كنمشي من اون ستركتور كومباكت اللي هي غير نفوذه وجد متماسكه اللي هي كدير ليا لاسفيكسي دي راسين يعني كتقتل ليا الجذور vers une structure grémuleuse اللي هي sous forme de colloïde وفيها لي لاكون دونك اللي باغي يزيد يفهم هاد لي فورم دي السول يرجع للفيديو اللي درت على الدرس راه فيه الشرح مفصل على هاد لي ديفيرون تيب دو السول. وهكذا نكون سالينا هاد الفرد الثاني ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله.